أيمن، أنا مش عبيطة، أنا شايفاك كويس زي ما أنت شايفني، عينيك فاضحك بتقول كل اللي جواك. أنا مش عايزة أضايقك ولا أجرحك، مش عايزة أعيشك في أوهام، بس أنا بجد دلوقتي متلخبطة. لو حاسة إني لما بقرب منك بلخبطي ممكن أبعد شوية. لو عايزاني ابعد خالص هبعد. بالعكس، انا ساعات كتير بحس اني وحيدة وبحتاج صحاب بجد. ايه رأيك نبقى صحاب؟ صباح الخير، ازيك يا فريدة؟ عن إذنكم، كنت فين في أصعب محنة في حياتي؟ أنا آسف يا فريدة، بجد ما كنتش عارف أي حاجة عن الحادثة بتاعتي. عذر أقبح من ذنب. انتي السبب على فكره، قلتيلي تعالى نتجوز في السر وسبتيني افكر لوحدي. يا سلام، كاني قلتلك ارمي نفسك في البحر. من طول الفتره اللي فاتت دي وانا ما بين نارين، يا اما اسمع كلامك واتحدى ابويا وابوكي، يا اما اقول نستنى لحد ما الظروف تتحسن. بس انا عارفك مجنونه مش هتستنى. واخترت انهي نار فيه؟ احنا لازم نستنى فريدة عشان مصلحتك ومصلحتي. مالكش دعوه بمصلحتي، انا قادرة بيها كويس. قول بقى ان انت خايف من ابوك. انت كمان لازم تخافي من ابوك. انت عارف كويس قوي ان انا ما بخافش من حد. اللي ملوش كبير انا بخاف منه يا فريدة. انا كبير يا عقل، اللي بيقولي ما بعملش حاجه غلط، وقلبي اللي كان فاهم ان انت بتحبني بجد. انت عارفه كويس ان انا بحبك بجد، بس انا ما يلزمنيش حبك ده، لانه حب ضعيف. انا عايزه راجل قوي يقويني اكتر، عايزه راجل بجد. انت عارفه انت عايزه ايه يا فريده؟ انت عايزه راجل يديك على دماغك ويهدك، راجل يقعدك في البيت ويستتك ويقول لك خلاص انا هشيل عنك. ما اختلفناش كتير يا كريم، عشان انت لا الراجل الاولاني ولا التاني. واضح ان مجيتي فجأة قطعت عليكي قعدتك الحلوة مع الراجل التاني. صدق بقى ان انت عمرك ما فهمت اي حاجة، عمرك ما فهمتني ولا عمرك هتفهمني. انا لسه ما خلصتش كلامي يا فريدة. لا خلصت وخلصت كمان، ولعلمك بقى أنا استنيتك 4 سنين فاتوا وصدقتك، مش مستعدة أصدقك 4 ثواني جايين. إيه أخبار فريدة علوان؟ أكيد هتغير جو بعد الأزمة اللي حصلت لها. والهانم بقى ما قالتلكش هترجع أمتى؟ صراحة ما سألتهاش. غريبة، أنت مش قلتلي إنكوا بقيتوا أصحاب بعد ما رحت سلمتها التأشيرة بنفسك؟ مش هنكون أكتر من صحاب، ده إذا أصلا ينفع. يا قيتلك إيه وأنت مخبيها عني؟ قالت الحب مش ممكن يجي بقرار بعد كل اللي عملته معاها. البنت دي لازم تنساها فورا. ونسيان برضو يا بابا مش ممكن يجي بقرار. يا خايب، عايز تفهمني انك لسه بتحبها لغايه دلوقتي؟ اطمن، مش هقرب لها بعد كده. وحضرتك بقى جاي لغايه هنا عشان تقولي كده؟ لا، انا جاي اقول لك ما تربطش شغلك مع شاكر علوان بعلاقتي مع فريده. غريبة،
انا مش عايز افهمها اني بضغط على ابوها عشان تضطر تتجوزني انا. لدرجة اني خايف على مشاعرها؟ لا، المسألة دي بالذات تخص مشاعري انا. جمعيتنا كبرت في عيون الناس بالانشطة الخيرية اللي بتقوم بيها، وعلشان تكبر اكتر واكتر كان لازم نضيف لها الانشطة الاجتماعية. عشان كده أنا فكرت إنه نعمل حملة، حملة ضد كل الظواهر اللي تؤثر في البيئة، التلوث السمعي، التلوث البصري، التلوث الهوائي والمائي. يا أنسة أنا ما بحبش أعمل انترفيو على التليفون، ما تجيبوا الكاميرات وتشرفوني في القصر. طيب يا حبيبتي، هتنوروني. باي. إيه الأمر؟ إيه الغزال ده؟ يا اخواتي على بنوتي مالك. مامي انا عارفه ان انتي مش فاضيه لي قوي، بس يعني لو تهمك اخباري انا سافره. انت ليه يا حبيبتي؟ هي مشكلتك ما تحلش؟ يعني هي مشكله فيه. الله، هو في مشكله تانية انا ما اعرفهاش؟ هو في مشكله انتي اصلا تعرفيها؟ انا غلطانه انه سمحت لك انك تكلميني بالشكل ده. وانت شايفه بقى ان دي غلطتك الوحيده؟ ميرسي شيري. مين الفهلوي اللي نصحك تسافري؟ انا اللي نصحت نفسي يا مامي، تعبانه ومحتاجه ارتاح شويه. طيب هتاخدي اخوكي معاكي؟ طبعا كان نفسي، بس انت عارفه كويس قوي ان هو عنده مدرسه. بس يعني مش هتسيبهولي؟ يعني قصدت انه مش هتسيبيه لوحده، حرام. يا مامي هسيبه لوحده ليه يا حبيبتي؟ ما انت معايا البركه فيكي. مامي مامي بليز، حاولي ولو مره واحده تعتبري مودي واحد من الانشطه الخيريه بتاعت الجمعيه بتاعتك، ارجوكي. هيجيلك قلب تسافري من غيري؟ تعرف اوحش حاجه في السفريه دي ان انت مش معايا. نص ساعه وجهز شنطتك. تعالى يا واد، انت هنا انت ناسي ان عندك مدرسه. انا ماشي، بس المدرسه هي اللي مش عايزه تنسى. معلش، اوعدك السفريه الجايه هتبقى معايا. يلا بقى روح حضر لي كل التحاليل بتاعتك عشان اوريها للدكتور بتاعك في لندن. اوكي؟ تليفونات تليفونات، سعجلتيني. ما كنتش هنرجع البنك تاني؟ لا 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 لا، انا عايزاكي تنسي موضوع البنك ده خالص زي ما انا كمان نسيته. انا بقى طقت في دماغي اطلع لندن. وبما اني الاسيستنت بتاعتك يبقى كده تاخديني معاكي. الحقيقة بقى جهزي نفسك قبل ما اغير رايي. لا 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 خلاص، هسكت خالص. تغيري رايك ليه؟ خليكي زي ما انتي. وانا بحلم، حاسه اني بحلم. دينا بجد هغير رايي. خليكي زي ما انتي.